حلمي دودو يا دودو انت مشرفه مصر انت ومحمد سعد وعباس ايوه ومحبوبين جدا بره بينا طبعا فارس بنزيب هايدي يا ملكة الأكاديمي يا قمر يا عسل يا قشطة سلمي لي على علوش وشانتال وأنيس ومرتضى ومروان شو اسمها؟ فارس لاف يو فارس لاف يو سارة عماد أنت القلب الطيب إيه أنت القلب الطيب أنت الملكة بنحبك يا هايدي كنت حلوة في البرايم وغني أغنية عيون القلب عيون القلب سهرانة ما بتنامش لنا صاحية ولا نايمة ما بقدرش تونسية وأفتخر هايدي يا جميلة ما تبكيش وما تزعليش روحك يوم ويرجع نسيم ترجع ضحكاتكم تملى الأكاديمي بنحبوك برشا في تونس ميرسي أحلى جمهور من تونس ميرسي تونس آه والله فعلا نسيم مؤثر يلا اطلع مش تطلعش ليه أوكي هايدي انت نجمة مصر الأولى بلا منازع ميرسي قوة وصوت وحضور بنحبك كتير انت مشرفة مصر بأخلاقك سلمي على علي وغني أغنية حبيبي علي ثانك يو ثانك يو اوكي هني لا أقول حاجة لأم كلثوم تانية بعيد عنك أقول بعيد عنك لا نوم ولا دمع فعنيا ما خلاش الفرق فيا ما خلاش الفرق فيا نسيت النوم وأحلامه نسيت ليالي وأيامه بين الليل وألامه وبخاف تنساني والشوق ليك على طول صحاني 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 حبيبي زينة بدر هايدي بحبك قوي يا رب توصلي للفاينل وركزي في الإيفال صوتك رائع يا نجمة الأكاديمي سلمي لي على دينا وعلى عباس وعلى سعد ميرسي دينا وعباس وسعد مالكش مروان على فكرة حاول تفهم الموضوع ده سارة اوكي بام بام لسه ما جاش لا لا مش طاطش انا موت الواد ده اوكي يسرى هايدي بنت محترمه كتير عن جد انا صرت اتعلم منك كتير شخصيه روعه يسرى من الجزائر نموت عليك ميرسي يسرى هايدي وانيس عايزين ايفال يكسر الدنيا انتوا هتولعوها بقى وغنوا مع بعض ميرسي يا غاده موفق هايدي تطلتك على المسرح كلها جمال وشموخ وهيبه غني لي اغنيه وهديها لعلوش وسلامي للحب حنان وانيس موفق ان شاء الله من السعوديه ثانك يو ميرسي اغني لك ايه ميرسي موفق ميرسي اه انيس لا اغني لعلوش كمان اوكي اوكي هغني اغنية الاول لعلي غني تفضلي يليق جمالك اوكي
مش لاقي لك اغنيه. اغني ايه؟ اغني ايه؟ اللي هو عباد الهوم العميق. كتير بنعشق ولا بنقول، كتير بنعشق ولا بنقول، وما فيش حكاية تستمر زي ما بدأت ليها على طول. خوخة دي ده انت اسطوره بكل المقاييس، باخلاقك وصوتك وشخصيتك وطيبتك. ميرسي. واكيد للفاينل من المغرب سلمى، سلمي على هوبه. هوبه ايهاب. سلوى غنيم دي ده مش معنى ان لسه في مسافه بينك وبين زمايلك ان ده وحش، بالعكس ان ده طبيعي، انت صادقه جدا في مشاعرك. سلامي الانيس. ميرسي.